Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon de français. Produire un éditorial d'un journal scolaire et élaborer la maquette de la une d'un journal scolaire avec un titre. Séquence 2, produire un éditorial d'un journal scolaire. Séquence 2, produire un éditorial d'un journal scolaire. L'éditorial افتتاحية. فديجا شفنا في لي زون اللي شفنا قبل اننا شفنا ليديتو هو لابريفياسيون ديال ليديتوريال هو الافتتاحية. Lecture. Identifier les caractéristiques et définir la fonction de l'éditorial d'un journal scolaire. المطلوب منا اننا نحدوا المميزات ونحدوا كذلك لي فونكسيون الدور ديال ليديتوريال ديال هاد الافتتاحيه. شنو الدور ديالها وشنو المميزات ديالها في هاد الجورنال سكولير، في هاد الجريده المدرسيه. Journal collège numéro 3, édito. Désigne-moi un mouton et de retour. Une nouvelle équipe reprend le flambeau. De l'équipe de l'année dernière, il ne reste que les rédacteurs en chef. Si l'ancienne équipe garde un bon souvenir de l'année dernière, les obligations scolaires les ont éloignés de leur carrière de journaliste. Entre le latin, l'allemand, la classe européenne, difficile de rejeter le journal dans l'emploi du temps. Du reprise, donc, nos journalistes en herbe doivent apprendre le métier. Découvrir le travail d'équipe, appréhender les limites d'un journal scolaire et se concentrer sur le moment présent. Ils pensent déjà au prochain numéro. Comme l'année dernière, nos jeunes journalistes vous parleront des événements que l'ont lieu au collège. Destination collège, grosse, de leurs coups de cœur, films, livres, des sujets que l'intéressent, support, sécurité routière, origine des fêtes. L'équipe du journal est complète, mais tous participants ponctuels à la réduction d'articles est la bienvenue. Bonne lecture à tous. فريق جديد يحمل الشعلة. من فريق العام الماضي لم يتبقى لدينا سوى المحرر. إذ كان لدى الفريق السابق ذكريات جميلة عن العام الماضي، فإن التزامات المدرسة قد أبعدتهم عن مسيرتهم المهنية كصحفي بين الطبقات اللاتينية والألمانية والأوروبية. يصعب إضافة الصحيفة إلى الجدول الزمني. انتعاش صعب، لذا يحتاج الصحفيون الناشئون إلى تعلم التجارة واكتشاف العمل الجماعي وفهم حدود الصحيفة المدرسية والتركيز على اللحظة الحالية. إنهم يفكرون بالفعل في العدد التالي. أعيد: انتعاش صعب، لذا يحتاج الصحفيون الناشئون إلى تعلم التجارة واكتشاف العمل الجماعي وفهم حدود صحيفة المدرسة والتركيز على اللحظة الحالية. إنهم يفكرون بالفعل في العدد التالي. يتكون الفريق هذا العام من طلاب من كل المستويات. نتيجة ذلك من المرجح أن يجد القراء مواضيع تهمهم في المقالات. يتكون الفريق هذا العام من طلاب من كل المستويات. نتيجة لذلك من المرجح أن يجد القراء مواضيع تهمهم في المقالات. مثل العام الماضي سيخبرك صحفيون الشباب عن الأحداث التي تجري في الكلية. وجهة جامعية غروس، مفضلاتهم الأفلام وكتب، الموضوعات التي تهمهم، الرياضة، السلامة الطرقية، أصول إجازات. فريق المجلة كامل، لكن أي مشاركة عرضية في كتابة مقال هي موضع ترحيب. نتمنى لكم قراءة سعيدة للجميع. J'observe et je comprends. Petit a, je dégage les composantes du support. نستخرج، المطلوب منا في السؤال يقول أننا خصنا نستخرجوا لي كومبوزونت، المكونات ديال هذا السيبور. هذا هو السيبور ديالنا، هو هذا اللي تنتكلموا عليه اللي هو ليديتوريال، يعني هذه الافتتاحيه اللي مكتوبه لينا هنايا. فخصنا نستخرجوا المكونات مما تتكون. فالملاحظ اننا نشوفوا هنا كاين واحد بتي تيتر، كاين هذا لو تيتر هذا بعدا اصلا جورنال كوليج نيميرو 3 ايديتو، وعندنا هنايا واحد لا دات ماردي 1 ديسمبر 2009 بار غريل جيان بيير. فهذا هو الكاتب ديال هاد ليديتوريال،
وعندنا هذا العنوان الكبير اللي بحال لا مونشيت، وعندنا واحد ديسان، واحد الرسم، وكذلك عندنا هاد لي باراغراف. فغادي نقولوا اننا نستخرجوا هاد لي كومبوزونت. من بين هاد لي كومبوزونت اللي عندنا غادي نقولوا انه عندنا تيتر اللي هو جورنال كوليج نيميرو 3 ايديتو، نون دات، والنون عندنا لا دات هي ماردي 1 ديسمبر 2009، ولو نون ديال الكاتب ديالنا اللي هو غريل جيون بيير، وكذلك عندنا ديسان هذا الرسم ديال هذا لو موطون. فغادي ندوزو نشوفو بتيت بي جيدونتيفيي سون جونر، خصني نحدد النوع ديال هاد لي ديتو. يعني حنا دائما تنتكلموا في هاد الاسئله ديالنا تنهضروا على لي ديتو ولا على ليديتوريال الافتتاحيه. فغادي نشرح لكم لي ديتو. لي ديتو هو لابريفياسيون، تصغير ديال الكلمه ديال ليديتوريال، والليديتوريال هو الافتتاحيه. الافتتاحيه ديالهاش ديال هذيك لا باج ديالنا ديال لا يون اللي ديجا قريناها في صفحات عديده في هذا الكتاب ديال باركور. دونك غادي نفهموا اننا ملي خصنا نحدو لو جونر. ديجا شفنا هاد لي جونر، شفنا انفورماتيف، شفنا انسيتاتيف، وشفنا ديسكريبتيف، وكذلك المهم نركزوا على هاد الثلاثه هادو. فبالنسبه لهاد النص ديالنا وبالنسبه لي ديتو، دائما اي ايديتوريال خذوها انه دائما تيكون لو جونر ديالو انسيتاتيف. شنو تتعني لنا انسيتاتيف؟ وهو تحفيزي، تيحفزنا اننا نقراو هذاك لو جورنال ولا هذيك الصفحه الاوليه اللي تتسمى لا يون ديال لو جورنال. فدائما تتلقاوني في الكلام ديالي تنعاود بعض المصطلحات. لماذا؟ لكي يتسنى الفهم حتى الوليدات اللي مازال ما كانوش متابعين معنا اننا يفهموا على اش نتكلموا. دونك لو جونر يعني ليدونتيفيكاسيون ديال هذا لو جونر هذا لقينا انه انسيتاتيف انفورماتيف، ولكن بالاحرى انه يكون انسيتاتيف تحفيزي للقراءه ويعني والمطالعه، واننا نفتحوا هاد لا يون ونقراوها. غادي نمشيو لبتيت سي. جو بريسيز son emplacement dans un journal scolaire، يعني نحدد المكان ديالو في واحد الجريده مدرسيه. فين تيكون؟ فين تيتموضع لينا المكان ديال لي ديتو او بيان ليديتوريال، يعني التموضع ديالو في هاد لايون. فين تنلقاوه دائما؟ فدائما تنلقاو لي ديتو في يعني سو لا مونشيت، ديريكتومون سو لا مونشيت اي افون لو فونتر. غادي نعاود يعني هاد التموضع ديال هاد ليديتوريال او بيان ليديتو تنلقاوه تحت من مباشره لا مونشيت، هذاك العنوان العريض، وتنلقاو كذلك قبل من هذيك الفونتر اللي هي تاخذنا واحد الحيز كبير وتنتكلموا فيها على واحد يعني نتكلموا فيها على واحد لاباج اللي تاخذنا واحد الحيز كبير، تنكونوا نتكلموا فيها على واحد لاباج من هذيك لا يون. دونك حنا الان جاوبنا على هاد لي 3 كيسيون. غادي نشوفوا كذلك فعندنا هاد لا ماكيت هادي. فحسب الدرس اللي في الباج 23 concevoir une maquette de la une avec le titre d'un journal. فحاولت انني نصيب لكم هاد لا ماكيت هادي. شنو فيها لو سوبر سكول، فهاد العنوان هذا ديال ومكتوب حداه باركور، هذا هو اللي تيتسمى لينا لو بوندو، فهذا هو اللي عملتو لو بوندو. فنجيو لهنايا، هذه هي لا مونشيت. لا مونشيت شنو غادي يكون فيها؟ غيكون فيها واحد دو فوتو اللي غيقدروا يكونوا هما لي زوغاي. فغادي نعاود هنايا دو فوتو يعني كونسيرنون هذا الموضوع هذا، دوم انه تيتعلق بمجله مدرسيه، فغادي نقدروا ناخذوا هنايا كره ارضيه، هنا نقدروا ناخذوا مدرسه، وبيان ناخذوا هنايا دي زاليف اللي شادين الكتوبه تيقراو، هنايا ناخذوا صوره ديال المدرسه عاديه. وكذلك غادي نشوفوا شنو درت في هاد لا مونشيت. لا مونشيت كانت كالتالي: عندنا خدينا واحد العنوان هنايا اللي ما خديناش اعتباطي، بالعكس دخلنا فيه الاسم ديال لو بوندو سوبر سكول، يعني www.superschool.fr. فانتوما على حساب هذا الاسم اللي غادي تطلقوا على حساب داك لو بوندو ديالكم، غادي تدخلوا كذلك في الايميل يعني superschool.fr. هذا هو العنوان. ليزيموا
هذا هو العنوان ديال لا مونشيت، تيكون بالكغا، يعني مونشيت تيكون بكلير، تيكون باين وواضح. دونك غادي نمشيو لهنايا. الرقم ضروري ان يكون عندكم واحد الرقم ديال هاد الصحيفه هادي، لو نيميرو 001 جودي، لا دات لو 15 اكتوبر 2020. ريداكتور يعني من طرف من الطيب هذا، من طرف دوزيام اني 13، يعني من طرف لي زيتيديون ديال دوزيام اني 13 اللي كان لاج ديالهم تيتراوح ما بين 12 سنه و 16 سنه، هما اللي شاركوا فيه وصايبوه يعني. وتكون هذا اسبوعيا تينزل هاد لا ماكيت هادي ولا هاد لا يون تتنزل ابدومادير، يعني شاك سيمين. ولو بري كان هو 3 دراهم، يعني 3 درهم. فحاولت انني ندخل لكم جميع لي غونسينيومون انكم تستغلوهم وتوظفوهم في هاد لا ماكيت ديالكم. فغادي نمشيو ليديتوريال. كاين عندنا هنا ليديتوريال، عندنا هنايا واحد العنوان كبير اللي تنسميوه تيدخل في تريبيون. عندنا هنايا بوندو، مونشيت، تريبيون. غادي تكون هنا واحد الفوتو اللي هي كبيره تتعلق بهذا العنوان. هذا العنوان شنو هو؟ Est-ce que c'est vrai que les filles travaillent mieux que les garçons؟ يعني واش البنات تيقراو ولا تيدرسوا، واش صراحه كاين البنات اللي هما عندهم المستوى ديالهم جيد على الوليدات؟ يعني كان هذا تساؤل مطروح. عندنا ليديتوريال، يعني هاد الافتتاحيه. هنا في هذا الجانب هذا غادي تلقاو سومير، يعني عندنا هنا تريبيون، هذا سو تريبيون، وكذلك هذا سو تريبيون. وغادي تلقاو هنا غادي تنزلوا واحد الصوره اللي تتعلق ما بين الوليدات والبنيات ديال الكوليج. غادي تنزلوها هنايا شي صوره كبيره توضيحيه، غادي تكون هنايا في الفونتر، في هاد الفونتر هادي غادي تلقاو هاد التي تكست اللي غادي تلقاو هنايا كونسيرنون تيتعلق لنا بهاد الفوتو اللي نزلنا. غادي نشوفوا السومير شو عندنا. l'enseignement à distance avantage et convénient، يعني الدراسة عن بعد إيجابياتها وسلبياتها. غادي تلقاو عنوان آخر بانديمي كوفيد 19 سي دونجورو، يعني جائحة كورونا خطيرة. غادي نشوفوا كذلك العنوان الثالث لي زيليف دو كوليج سيدي الحاج الحبيب، يعني هذا واحد العنوان ديال التلاميذ اللي تيقراو في المؤسسات ديال سيدي الحاج الحبيب. هادو دي زانفورماسيون تنعطيهم لكم، ولكن تتعلق بكل تلميذ المؤسسات ديالو، كيفاش غادي يخدم، العنوان اللي غادي يخدم به. غير غادي نعطيكم انا البلان اللي كيفاش تنزلوا لي زانفورماسيون ديالكم. في 4 و5 اسكو سي فري كو لي في ترافاي ميو كو لي غارسون، يعني هذا السؤال العنوان اللي كان في الفونتر اللي كان هو تريبيون غادي ننزلوه في 4 و5 وشرنا ليه كذلك هنايا باج 4 و5 سوبر سكول، يعني من الصحيفه ديال سوبر سكول. هذا هو اللي نازل في الصفحه ديال 4 و5. غادي تلقاو هذا الموضوع هذا في الصفحه الاولى. غادي تلقاو لونسينيومون ا ديستانس افونتاج اي كونفينيون. بالنسبه للصفحه الثانيه غتلقاو بانديمي كوفيد 19 سي دونجورو، غنكون نهضروا على يعني كورونا فيروس. وبالنسبه الباج 3 غتلقاو لي زيليف دو كوليج سيدي الحاج الحبيب. بالنسبه للباج 4 و 5 غتلقاوها تتعلق بالتساؤل المطروح على حساب لي في اي لي غارسون شكون فيهم اللي تيقرا مزيان. فهاد العناوين اللي ديجا قرينا هنايا هما اللي غادي توظفوا هنا، يعني كل عنوان، العنوان الاول غتنزلوه هنايا، غديروا العنوان وغتحطوا له واحد الصوره تتعلق به. يعني الا كتبنا لونسينيومون ا ديستانس، الدراسه عن بعد، نشوفوا نديروا ايكول ولا نديروا يعني الدراري تيقراو يعني غير في باغ اورديناتور، شي وليدات تيقراو في الاورديناتور وهكا. بانديمي عندنا بانديمي كوفيد 19، يعني هاد الجائحه ديال كورونا غادي ديروا شي هذاك السيمبول ديال فيروس كورونا غتنزلوه هنايا ولا شي حاجه. وكذلك عندنا لي زيليف دو مون كوليج، يعني غادي تمشيو ديروا شي ايكول هنايا، ولا لي زيليف تيقراو في ليكول اللي كانت اللي هضرينا عليه حنايا ليكول ديال الحاج الحبيب. وبالنسبه للباج 4 و 5 فكانت عباره عن تساؤل على حساب هذا الموضوع اللي كان في الفونتر. كذلك غتنزلوا هنايا واحد البتي فوتو ف 4 1 2 3 4 5 6 7 ديال لي فوتو اللي غادي يكونوا في هاد يعني في هاد لا ماكيت. فكان هذا فقط لا غير
اكزومبل غادي تخدموا عليه. فغادي نحاول نكبر لكم ما امكن. فغادي نحاول اني نكبر لكم هاد ليديتوريال باش تشوفوه. L'éditorial. À titre des élèves de la deuxième année 13, nous sommes heureux de vous présenter la première numéro du journal Les Émois. Celui-ci vous permettra de lire des différents sujets. Par exemple, l'adolescent, l'enseignement et la formation, etc. فكان هذا هو نموذج فقط ديال l'éditorial. فغادي نعاود لكم l'éditorial. À titre des élèves de la deuxième année 13, nous sommes heureux de vous présenter la première numéro du journal Les Émois. Celui-ci vous permettra de lire des différents sujets. Par exemple, l'adolescent, l'enseignement et la formation, etc. هما الدروس اللي كنتو شفتو الاوليين. فكان هذا هو ليديتوريال كيفاش غادي تصايبوه. كان هذا هو السومير. غادي نشوفوه كذلك، نحاولوا اننا نكبروه. فبالنسبه للسومير ديالنا هو هذا، يعني غادي نشوفوا. فهذا هو السومير، يعني اللي فيه الصفحه الاوليه لونسينيومون ا ديستونس افونتاج اي كونفينيون. عندنا دوزيام باج بانديمي كوفيد 19 سي دونجورو. Troisième page, les élèves du collège Sidi El Hadj El Habib. Page 5 et 4 et 5. Est-ce que c'est vrai que les filles travaillent mieux que les garçons؟ كان هذا هو الموضوع اللي شاد حيز كبير في الصفحة اللي تيتسمى الفونتر. فكيف ما شرحت لكم الفونتر تتاخدنا واحد الحيز كبير من الباج ديالنا في لايون. دونك ما هذا الا نموذج انكم تستعنوا به، والوليدات يعني ما يبقاش عندهم حيره كيفاش يخدموا هاد لا ماكيت. فلا ماكيت سهله كيف ما شرحت لكم. هذا هو البوندو، غتحطوا فيه واحد العنوان ديال الجورنال ديالكم. جو بونس تقدروا ديروا اكسبريس ايكول، ولا ديروا كذلك مون جورنال، ولا ديروا نوترو جورنال، ولا ديروا مون جورنال. المهم عندكم يعني كامل الحريه انكم تختاروا لو بونتو شنو ديروا فيه. يعني واحد العنوان ديال هاد الجريده سميوها، وفي الاسم ديالها نزلوه كذلك في هاد الايميل. واختاروا واحد العنوان كبير ديال لا مونشات ديالكم. اختاروا كذلك واحد النيميرو اللي غتنزلوه وتحطوا لا دات كذلك. يعني شكون يكتب لي الكاتب ديال هاد ديال لايون، ولا ديال هاد لا ماكيت. وكذلك نعطيو لها واحد الثمن، ونشوفوا هاد الجريده ديالنا ولا هاد لاباج ديالنا ولا هاد الصفحه اللي صيبنا واش غادي ننزلوها اسبوعيا، يعني واش ابدومادير او بيان مونسيال ولا بيان او بيان انويل، يعني حساب واش انها ننزلوها في السنه سنويه انويل، ولا شهريه مونسيال، ولا ابدومادير، او بيان كذلك نديروها كوتيديان، يعني شاك جور كوتيديان. فكان هذا هو. تنعاود ندير لكم لا ريبيتيسيون باش هكا تمكنوا من انكم تاخذوا المعلومه وما تستعصاش لكم انكم تصيبوا هاد لا ماكيت. فهذا هو ليكزامبل. غتاخذوا ديروا دو فوتو هنايا كيف ما قلت لكم، فوتو تتعلق بالمدرسه، فوتو تتعلق بالتلاميذ تيقراو، او بيان كره ارضيه وفوق منها تلاميذ. نجيو هنا نديروا واحد الصوره تتعلق لينا بلي في إليغاسيون كاينين في واحد ليكول، ولا يعني النسبه ديالهم تعطينا شي حاجه اللي فيها البورسونتاج، ولا واحد الرسم بياني، ولا شي حاجه اللي تتعلق تندخلوا فيها لي في إليغاسيون على حسب العنوان. كذلك عندنا هاد لي 4 فوتو هما ديال اللي داخلين لنا في السومير. ضروري ما اننا ننزلوا هاد لي زارتيكل هادو وغادي ندخلوا ليهم هاد العناوين. يعني كل صوره تكون عندها علاقه بهاد العنوان ديالها، فحتى شي حاجه ما تكون عندها يعني اور سوجي. كل حاجه خاصها تكون في السوجي ديالها. يعني باج 1 هاد العنوان هذا تكون عنده هاد الصوره، هاد العنوان هذا تكون عنده هاد الصوره فقط. تكون يعني بحال الباج الاولى، الباج الاوليه في لايون تيكون الاكثريه فيها دي زيماج
كذلك تيكون فيها دي زارتيكل عناوين، وتتكون عندنا الفونتر اللي تاخذ لنا حيز. ليديتوريال كيف ما قلنا عطينا لكم واحد النموذج كيفاش يتكتب. السومير كذلك نزلت لكم، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله تعالى. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine.